السلام عليكم، معكم لمياء ومرحبا بكم معايا في الحلقه الثانيه من الدرس ديالنا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. الوغ اللي باقي ما شاف الحلقه الاولى غادي نحط لكم اللين في الديسكريبسيون، سيروا تفرجوا في الحلقه الاولى عاد اجيو تشوفوا هذه الحلقه الزوجه باش تفهموا مزيان. دونك كما قلت لكم سابقا عندنا لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي. في هذا الدرس غادي نشوفوا لا كونسوماسيون دو غلوكوز كوم ماتيير اورغانيك اي فلو دينيرجي اللي هي سو فورم د'a ATP، حيت لو كور ديالنا ا بوزوان دو لينيرجي. ومنين غتجي هاد لينيرجي باغ لا كونسوماسيون دو لا ماتيير اورغانيك اللي قلنا تقدر تكون هاد لا ماتيير اورغانيك سوا سو فورم دو غلوسيد دو بروتيين دو ليبيد اكسيتيرا. في هذا الدرس غادي نشوفوا الغليكوز، وقلت لكم بانه عندنا دو فوا ميتابوليك يعني طريقتين استقلابيتين. دونك غادي نكتب لكم دو فوا métabolique. Soit par la présence d'oxygène ou bien par l'absence d'oxygène. ملي كيكون عندنا l'oxygène في le milieu, l'oxygène في الوسط كنقولوا بانه c'est un milieu aérobie. Donc غادي نكتب aérobie. C'est-à-dire on a la présence ديال O2. La deuxième voie c'est par dans un milieu اللي كيكون عندنا l'absence ديال l'oxygène، يعني كنقولوا c'est un milieu anaérobie. دونك عندنا l'absence de l'oxygène، ما عندناش l'oxygène. ملي كيكون عندنا لو ميليو ايروبي كنهضروا على واحد لا رياكسيون اللي سميتها لا ريسبيراسيون سيلولير، تنفس خلوي. فوقاش كنقولوا ريسبيراسيون فوقاش كنتنفسوا ملي كيكون عندنا O2 في لو ميليو. دونك غادي نكتب ريسبيراسيون cellulaire. وملي كيكون عندي ان ميليو انايروبي c'est-à-dire l'absence totale d'oxygène كنهضروا على ما يسمى بلا فيرمونطاسيون، تخمر. دونك غادي نكتب فيرمونطاسيون. فوالا دونك هادو هما لي دو فوا ميتابوليك اللي عندنا، لا ريسبيراسيون سيلولير اي لا فيرمونطاسيون. فهاد الدرس كامل في هاد لو كور شنو غادي نشوفوا لي ديفيرونت رياكسيون اللي كيوقعوا في لا ريسبيراسيون سيلولير وفي لا فيرمونطاسيون. بالنسبه لا بروميير ايتاب اللي كتوقع ديجا قلتها لكم هي لا غليكوليز. لا غليكوليز هي انحلال الجليكوز، غادي نكتبوها هنا وهنا غليكوليز. غليكوليز كما كتشوفوا عندنا غليكو اللي هو الجليكوز وعندنا ليز، سيتادير لا ديغراداسيون. ليز هي انني كنفكك كنهرس. شنو كيوقع ليا لا ديغراداسيون ديال الجليكوز. هاد لا غليكوليز سي اون ايتاب اللي هي كومون ما بين لا ريسبيراسيون سيلولير اي لا فيرمونطاسيون. سي اون ايتاب كي نو نيسيسيت با لا كونسوماسيون ديال الاكسجين، ما كنحتاجش الاكسجين باش توقع ليا هاد ليتاب اللي هي لا غليكوليز. وهاد ليتاب a lieu dans le hyaloplasme، il y a ce qu'on appelle le cytosol، الجبلة او الجبلة الشفافة. ديجا قلت لكم بان لا سيلول ديالنا هي هذه، عندنا une membrane cytoplasmique à l'intérieur، عندنا le cytoplasme et le noyau. في هذا لو سيتوبلازم عندنا بزاف ديال لي زورغانيت، باغ اكزومبل لو ريتيكولوم اندوبلازميك، لاباراي غولجي، ميتوكوندري اكسيتيرا اكسيتيرا. عندنا بزاف ديال لي زورغانيت اللي شاك اورغانيت عندها واحد الفونكسيون اكزاكت ديالها. عندنا واحد البلاصه اللي ما فيهاش لي زورغانيت، هاد البلاصه هي اللي كتسمى بلو سيتوزول ولا اليالوبلازم. كيكون فيها غير واحد الليكيد هو اللي كيدير لينا لا ليز يعني ديال الجليكوز، كيفكك لينا كيهرس لينا الجليكوز. دونك لا غليكوليز سي اون ايتاب كومون انتر لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونطاسيون، كتوقع في اليالوبلازم، نو نيسيسيت با لا كونسوماسيون دوكسيجين. بالنسبه لهاد ليتاب غادي نشوفوا من بعد بانه الجليكوز ملي كيدخل في لا سيلول كيدخل اكزاكتومون في اليالوبلازم كيعطي لنا جوج ديال الاحماض، جوج ديال لي زاسيد اللي سميتهم لي زاسيد بيوريفيك. دونك عندي جوج ديال لي زاسيد بيوريفيك. دابا غير كنقول لكم زعما بان لاسيد بيوريفيك هو اللي كنحصلوا عليه في لا غليكوليز. من بعد غادي نشوفوا شاك رياكسيون بالديتاي ديالها. فمن بعد شنو كيوقع بالنسبه لا فيرمونطاسيون؟ عندنا جوج ديال لي تيب، سوا لا فيرمونطاسيون الكوليك سوا لا فيرمونطاسيون لاكتيك. الكوليك يعني عندنا لا برودكسيون ديال الكول اللي هو ليتانول، تخمر كحولي. اما بالنسبه لا فيرمونطاسيون الاخرى لو دوزيام تيب سي لا فيرمونطاسيون لاكتيك، تخمر لبني. دابا السؤال لا كيستيون كي سبوز فوقاش كتوقع لينا لا فيرمونطاسيون لاكتيك وفوقاش كتوقع لينا لا فيرمونطاسيون الكوليك. سي على حساب لي سيلول. مثلا الا هزينا لا فيرمونطاسيون غادي نكتب لكم هنايا الكوليك كتوقع في سيغتان سيلول باغ اكزومبل لي لوفور اللي هما الخمائر، سيتادير هاد لاسيد بيريفيك كيتحول ليا لالكول اللي هو ليتانول.
دونك بالنسبه لا فيرمونتاسيون فيها جوج ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي لا غليكوليز، لا دوزيام ايتاب هي لا ترانسفورماسيون ديال هاد لاسيد بيريفيك لاش الايثانول اللي هو الكول. هذا فيما يتعلق بلا فيرمونتاسيون الكوليك. لو دوزيام تيب سي لا فيرمونتاسيون لاكتيك اللي هو التخمر اللبني. فين كيوقع لنا؟ كيوقع لنا في بكتيريا الحليب اللي هما لي لاكتوباسيل. في لي لاكتوباسيل الجليكوز كيدخل ليا في اليالوبلازم، كيتحول ليا لاسيد بيريفيك. من بعد هاد لاسيد بيريفيك كتوقع له لا ريدكسيون يعني الاختزال، ياك ملي كيوقع له الاختزال كيعطي ليا لاسيد لاكتيك اللي هو الحمض اللبني. دونك عقلوا ليا بالنسبه لا فيرمونتاسيون فيها جوج ديال لي ايتاب، لا غليكوليز اللي هي ايتاب كومين اونتر لا فيرمونتاسيون اي لا ريسبيراسيون، ومن بعد عندنا لا ترانسفورماسيون ديال لاسيد بيريفيك سوا l'acide lactique ملي كتكون عندنا لا فيرمونتاسيون لاكتيك او بيان لا ترانسفورماسيون دو لاسيد بيريفيك الالكول اللي هو ليتانول اون كا دو فيرمونتاسيون الكوليك. بالنسبه لو بيلون انرجيتيك ديال لا فيرمونتاسيون كيكون غير جوج ديال الاي تي بي. اما بالنسبه لا ريسبيراسيون غادي نشوفوا من بعد بان لو بيلون انرجيتيك الحصيله الطاقيه كيكون 38 اي تي بي. وكذلك بالنسبه لا ريسبيراسيون فيها 4 ديال لي زيتاب اللي مهمين وفيهم بزاف ديال لي رياكسيون اللي غادي نشوفوهم ايتاب بار ايتاب. لا بروميير ايتاب في لا ريسبيراسيون اللي غادي نشوفوه هي لا غليكوليز. لا دوزيام ايتاب سي لا فورماسيون دو لاسيتيل كوانزيم ا، فورماسيون دو لاسيتيل coenzyme A. La troisième étape c'est ce qu'on appelle le cycle de Krebs. Le cycle de Krebs هو واحد لو سيكل اللي فيه بزاف ديال لي رياكسيون اللي غادي نشوفوه من بعد. cycle de Krebs. Et la quatrième, la dernière étape شنو هي هاد لا quatrième étape؟ c'est la phosphorylation oxydative اللي هو بالعربيه تفسفر المؤكسد. phosphorylation oxydative. Voilà, donc هادشي اللي غادي نشوفو في الكور ديالنا. deux voies métaboliques, la respiration cellulaire et la fermentation. La respiration cellulaire فيها 4 étapes. La première étape هي la glycolyse اللي هي étape commune entre la respiration et la fermentation. C'est une étape qui ne nécessite pas la consommation de l'oxygène et se déroule dans l'hyaloplasme et ce qu'on appelle le cytosol. أما بالنسبة la deuxième étape de la respiration cellulaire هي la formation de l'acétylcoenzyme A. La troisième étape هي le cycle de Krebs. La quatrième étape c'est la phosphorylation oxydative. بالنسبة la fermentation فيها la glycolyse ou la deuxième étape اللي هي la transformation de l'acide pyruvique soit en acide lactique في la fermentation lactique ou bien en éthanol اللي هو alcool في la fermentation alcoolique. دونك كيما قلت لكم سابقا في لا غليكوليز ما كنحتاجوش O2، هنا ما كنحتاجوش O2، ولكن في لا ريسبيراسيون سيلولير باش نفوتوا لهاد لي 3 ايتاب اللي هي لا فورماسيون دو لاسيتيل كوانزيم A، لو سيكل دو كريبس اي لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف، خاصني ضروري O2 زائد واحد لورغانيت اللي سميتها لا ميتوكوندري. بالنسبه لهاد الميتوكوندري غادي نشوفوا من بعد لا ستركتور ديالو شنو هو الدور ديالو. المهم لا سبيسياليتي ديال الميتوكوندري شنو هي اساسا سي لا فورماسيون دو لا تي بي. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا لحد الان هادشي اللي غادي نشوفوا في الدرس لي دو فوا لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونتاسيون او لي رياكسيون بالديتاي في كل زعما في لا ريسبيراسيون لي رياكسيون ديالها بالديتاي اي لا فيرمونتاسيون. دونك بقاو معايا. Donc, la respiration cellulaire ainsi que la fermentation débutent par une étape commune qui s'appelle la glycolyse. Et la glycolyse se déroule dans le hyaloplasme, bien ce qu'on appelle le cytosol. Et cette étape ne nécessite pas la consommation d'oxygène. Et on peut diviser les étapes de la glycolyse en 3 étapes essentielles. La première étape, c'est la formation du fructose dit phosphate. La deuxième étape, c'est la formation de l'acide glycérique diphosphate. La troisième étape, c'est la synthèse de l'ATP et la formation de l'acide pyruvique. D'abord, غادي نشوفوا بالديتاي chaque étape شنو فيها شنو كيوقع فيها. Donc غادي نبداو بلا première étape في la glycolyse واللي هي la formation du fructose diphosphate. Donc باش كنبداو لا رياكسيون ديالنا بالجليكوز. الجليكوز اللي قلت لكم la formule chimique dielo est C6H12O6, c'est-à-dire il est constitué par 6 atomes de carbone. داكشي غادي نرمزو ليه بالجليكوز لو سامبول ديالو هو C6, c'est-à-dire فيه 6 atomes de carbone. دونك هاد الجليكوز شنو كيوقع ليه؟ اول حاجه كتوقع لينا هي ليدروليز دو لا تي بي. كتكون عندي واحد لا تي بي كتعطي ليا ADP. Alors كما قلت لكم سابقا لا تي بي جوج ديال لي رياكسيون اللي كاينين سوا هيدروليز سوا سينثيز. ملي كتكون عندي لا تي بي
كتعطي ليا ADP plus PI plus واحد l'énergie avec la présence de l'eau. هاد لا رياكسيون هادي سميتها l'hydrolyse de l'ATP. ولكن ملي كيوقع العكس c'est-à-dire à partir de l'ADP plus PI plus l'énergie كتعطي ليا l'ATP au l'eau، هاد لا رياكسيون هادي كتسمى بلا synthèse de l'ATP، يعني الانتاج لا برودكسيون ديال l'ATP. دونك وقع لي هاد الشيء شنو كتعطي ليا؟ كتعطي ليا الجلوكوز فوسفات، جلوكوز فوسفات، وكنرمزوا ليه بالسي 6 بي. ها هي سي 6 بي، هذا هو الرمز ديالو. علاش جلوكوز فوسفات؟ حيت دابا لا تي بي شنو عطى ليا؟ عطى ليا ا دي بي بلس بي اي، داك الفوسفات جا لصق ليا مع الجلوكوز. دابا هاد الجلوكوز فوسفات غيوقع ليا واحد التفاعل اخر، واحد لا رياكسيون اخرى ديال ليدروليز دو لا تي بي، كتعطي ليا ا دي بي بلس بي اي. هذيك بي اي كتجي وكتلصق ليا مع الجلوكوز، كتولي بحال هكا، وهذا هو اللي كيتسمى بالفريكتوز دي فوسفات. غادي نكتب هنايا الجلوكوز سي 6 فوسفات هنا، فوسفات هنا. دونك عندي لا فورماسيون ديال الفريكتوز دي فوسفات. دونك هذه هي لا بروميير ايتاب. ابري شنو كيوقع؟ هذا الفريكتوز دي فوسفات شنو كيوقع ليه؟ كيديفيزي ليا لجوج. الجليسير كيعطي ليا جوج ديال الجليسير الديهيد فوسفات. غادي نكتب لكم هنايا جليسير الديهيد فوسفات. غير باش ما نكثرش الكتابه غادي ندير جليسير الديهيد فوسفات، غادي ندير له مثلا هذا الرمز الديهيد فوسفات. اللي الرمز ديالو في نظركم كيفاش غادي يكون؟ دابا هذا كيتقسم على جوج، هنايا عندي فوسفات 6 ديال الكربون يعني لهذا الجلوكوز، عندي بي يعني غادي يولي بحال هكا، غادي يولي سي 3 بي، يعني هذا تقسم على جوج ولا عندي 3 ديال الكربونات، 3 ديال الكربونات بي. فوالا دونك هذا هو الجليسير الديهيد فوسفات. دابا هذا الجليسير الديهيد فوسفات شنو كيوقع؟ كتوقع لينا لا ريدكسيون ديال ان ا دي بلس. ها هي ان ا دي بلس كتعطي ليا ان ا دي اش بلس. هنا كذلك نفس الشيء كيوقع، ان ا دي بلس كتعطي ليا ان ا دي اش بلس، وكيجي ليا واحد الفوسفات ليبر، ها هو كيجي، ها هو كيتزاد للتفاعل. دونك ما عرفتش واش باين، ها هو واحد الفوسفات كيتزاد. بالنسبه ل NADH+ غادي نشوفوهم من بعد في لو سيكل دو كريبس. سو سون دي ترانسبورتور دينيرجي اللي كتكون سو فورم ديليكترون اي دي بروتون. وهاد NAD+ سواء كتوقع له لا ريدكسيون او لا لوكسيداسيون، اكسده اختزال. من بعد غادي نشوفوهم، غادي نقول لكم هاد التفاعلات بالاضافه لهاد لو ترانسبورتور. كاين واحد اخر اللي سميتو FADH2. دونك شنو كيوقع؟ كيعطيو ليا ما يسمى بالاسيد غليسيريك دي فوسفات اللي الرمز ديالو سي 3 بي من هنا، بي من هنا. هاد الفوسفات هذا اللي ليبر كيجيو كيلصق ليا بهاد الجليسير الديهيد فوسفات، كيعطي ليا لاسيد غليسيريك دي فوسفات، جوج ديال لي زاسيد غليسيريك دي فوسفات بي بي. دونك هذه هي لا دوزيام ايتاب. في لا تروازيام ايتاب شنو كيوقع ليا؟ قلت لكم هي لا سانتيز ديال لا تي بي اي لا فورماسيون ديال لاسيد بيريفيك. دابا هاد لاسيد غليسيريك دي فوسفات ها شنو كيوقع ليه؟ كيوقعوا ليا جوج ديال لي رياكسيون ديال لا فورماسيون او لا سانتيز دو لا تي بي، يعني ا دي بي كتعطي ليا ا تي بي، هنايا ا دي بي كتعطي ليا ا تي بي، كذلك نفس الشيء هنايا جوج ديال لي رياكسيون، ا دي بي كتعطي ليا بي ا تي بي، ا دي بي كتعطي ليا ا تي بي. دونك شنو كنشوفوا هنايا؟ ملي كيوقع لينا هادشي كامل يتم انتاج لا برودكسيون ديال دو زاسيد بيريفيك، واحد لاسيد بيريفيك هنا وواحد لاسيد بيريفيك هنا ابارتير دون موليكول ديال الجليكوز. ولا فورمول شيميك ديال لاسيد بيريفيك سي كوا؟ سي CH3 CO COOH، CH3 CO COOH. فوالا دونك هادو هما لي زيتاب ديال لا غليكوليز. La première étape هي la formation ديال الفريكتوز دي فوسفات à partir du glucose. عندي هنايا لا كونسوماسيون ديالاش ديال دو موليكول دا تي بي كيما كتشوفوا. ها واحد لا تي بي تكونسومات، ها لا تي بي اخرى تكونسومات، يعني شنو عندي هنا؟ ناقص موان دو زا تي بي، عندي لا كونسوماسيون دو دو زا تي بي. La deuxième étape c'est la formation ديال l'acide glycérique دي فوسفات à partir de هاد الفريكتوز دي فوسفات. ياك تقسمات لجوج، عطات ليا جوج ديال الجليسير الديهيد فوسفات، وهاد الجليسير الديهيد فوسفات شنو وقع؟ وقع لا ريدكسيون الاختزال ديال ان ا دي بلس ل ان ا دي اش بلس،
عندي ها وحده هنا ها وحده هنا، يعني عندي جوج ديال NADH بلس، عندي ناقص جوج ديال ATP زائد جوج ديال NADH بلس. في لا تخوازيام ايطاب شنو عندي لا سانتيز ديال 4 موليكول d'ATP. ها واحد الموليكول، ها جوج، ها ثلاثة، ها 4 4 ATP et la formation de deux acides pyruviques. ها l'acide pyruvique الاول، ها l'acide pyruvique الزوج. دونك الا بغينا نشوفوا لو بيلون انرجيتيك على اش حصلت في التالي ديال هاد لا غليكوليز ديال هاد لا رياكسيون، عندي ناقص جوج ديال اي تي بي زائد 4 ديال الاي تي بي. يعني شنو عندي؟ يعني عندي زائد جوج اي تي بي، عندي جوج ديال ان ا دي اش بلس، جوج ديال ان ا دي اش بلس، وعندي جوج ديال لي زاسيد بيروفيك، جوج ديال الاحماض البيروفيك اللي الصيغه ديالو CH3COCOOH. فوالا. دونك دابا الا قلت لكم ديروا ليا لو بيلون انرجيتيك، الحصيله الطاقيه ديال لا غليكوليز، وهذا السؤال مهم جدا وكيتحط في ليكزامان ناسيونال، كيفاش غادي ديروا ليا هاد لو بيلون انرجيتيك. دونك عقلوا، جوج ديال اي تي بي، جوج ديال ان ا دي اش بلس، جوج ديال لي زاسيد بيروفيك اللي هو CH3COCOOH. دونك شنو عندي في النواتج؟ دابا هنا غادي ندير المتفاعلات، غادي ندير سهم، نورمالمون غادي ديروهم في نفس السطر، انا غير ما عنديش ليسباس. دونك عندي جوج ديال جوج ديال لي زاسيد بيروفيك، جوج ديال CH3COCOOH زائد جوج ديال NADH بلس زائد جوج ديال ATP. دابا ساهل ندبر لي رياكتيف. كتعرفوا بان الجليكوز هو اللي تحول ليا الاسيد بيروفيك. دونك عندي ان موليكول ديال الجليكوز اللي هي C6H12O6 زائد شكون اللي عطى ليا هاد NADH بلس؟ هو جوج ديال NAD بلس، حيت التفاعل اللي عندنا ديال لا ريدكسيون NAD بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون 2H بلس، شنو كتعطي ليا؟ كتعطي ليا NADH بلس. يعني هنايا عندي جوج، يعني غادي ندير جوج ديال NAD بلس. ديجا كنت شفتو في الشيمي بانه لا ريدكسيون ملي كيكتسب لي زيليكترون اي لي بروتون، فوالا NAD بلس 2 الكترون بلس 2 بروتون كتعطي ليا NADH بلس. هادشي سي لا ريدكسيون. لوكسيداسيون هي العكس، يعني ابارتير دو NADH بلس كتعطي ليا NAD بلس 2 الكترون اي 2 بروتون. بالنسبه لا تي بي، ملي جات لينا لا تي بي حنا كنعرفوا بان ا دي بي بلس بي اي بلس واحد الانرجي كتعطي ليا ا تي بي. هذا هو لا رياكسيون ديال لا سينتيز دو لا تي بي. يعني هاد ا تي بي شنو غادي يكون في لي رياكتيف؟ غادي يكون ا دي بي بلس بي اي، يعني بلس 2 ا دي بي بلس بي اي. فوالا، هذا هو لو بيلون انرجيتيك دو لا غليكوليز à partir d'une molécule ديال glucose C6H12O6 plus 2 NAD plus 2 ADP plus 2 PI هنايا كنحصل على 2 acides pyruviques 2 CH3COCOH plus 2 NADH plus 2 ATP. فوالا، هادو هما لي زيتاب ديال الغليكوليز، وهذا هو لو بيلون انرجيتيك ديال لا غليكوليز. دابا غادي نشوفوا لا فيرمونطاسيون شنو كيوقع فيها، حيت لا فيرمونطاسيون كما قلت لكم سواء عندنا فيرمونطاسيون الكوليك تخمر كحولي او لا فيرمونطاسيون لاكتيك اللي هو تخمر لبني. ليتاب الجايه شنو هي في هاد لا فيرمونطاسيون اللي قلنا بلي فيها جوج ديال لي زيتاب، لا غليكوليز ولا ترانسفورماسيون ديال هاد لاسيد بيروفيك سواء اون الكول اللي هو ليتانول سواء اون اسيد لاكتيك اللي هو الحمض اللبني. اما بالنسبه لا ريسبيراسيون سيلير غادي نشوفوها في الفيديو الجاي، حيت باقي لنا بزاف ديال لي زيتاب اللي هما la formation de l'acide coenzyme A, le cycle de Krebs et la phosphorylation oxydative. Donc d'abord غادي نشوفوا la fermentation. Donc غادي نبداو بلا fermentation lactique، après غادي نفوتو la fermentation alcoolique. La fermentation lactique قلت لكم كتوقع مثلا لي لاكتوباسيل اللي هما بكتيريا الحليب. وهاد لا fermentation فيه deux étapes. La première étape هي la glycolyse, la deuxième partie c'est la transformation ديال داك l'acide pyruvique اللي نتج لينا في la glycolyse en acide lactique. Donc غادي نبداو بلا glycolyse، غادي نكتبوا la réaction ديالنا à partir du glucose C6H12O6 كنحصلوا على ياش؟ كنحصلوا على جوج ديال CH3COCOH، يعني 2 acides pyruviques. شنو كيكون عندنا؟
لا سانتيز ديال 2 ATP يعني جوج ديال ADP بلس 2 PI كتعطي ليا جوج ديال ATP وجوج ديال NAD بلس كتعطي ليا جوج ديال NADH H بلس. دونك غير باش نشرح لكم هذا الشكل هذا ديال التفاعل. المتفاعلات هو الجليكوز، عندنا اون سول موليكول ديال الجليكوز وحصلنا في التالي. مهم شنو وقع لينا لا ريدكسيون ديال جوج ديال NAD+ عطات لنا جوج ديال NADH+، وعندنا لا سانتيز ديال دو موليكول دو l'ATP ا بارتير دو 2 ADP بلس 2 PI وعطات لينا جوج ديال لي زاسيد بيروفيك. يعني لو بيلون انرجيتيك هو C6H12O6 زائد جوج ديال NAD+ زائد جوج ديال ADP زائد جوج ديال PI عطا لينا جوج ديال CH3COCOH يعني جوج ديال لي زاسيد بيروفيك بلس 2 NADH+ HH+ بلس 2 ATP. دابا هذه هي لا بروميير ايتاب اللي كتكون كومين ما بين لا ريسبيراسيون اي لا فيرمونطاسيون. في لا فيرمونطاسيون لاكتيك تخمر لبني هاد لاسيد بيروفيك هو اللي كيتحول ليا لايش لاسيد لاكتيك. دونك غادي نكتب جوج ديال CH3COCOOH كيتحول ليا لجوج ديال لي زاسيد لاكتيك اللي لا فورمول شيميك ديالو هي CH3CHOH. شنو وقع لي من هنا لهنا؟ نتج ليا جوج ديال NADH+. دابا في هاد لا رياكسيون الثانيه في لا فيرمونطاسيون كتوقع ليا لا غي اوكسيداسيون ديال NADH+. شنو هي غي اوكسيداسيون؟ يعني هاد NADH+ اللي عندي جوج كتعطي ليا جوج ديال NAD+. وحنا كنعرفوا بان هاد لا رياكسيون ديال NADH+ يعني لوكسيداسيون كتعطي لينا NAD+ plus 2 électrons plus 2 protons. دابا وقع لينا لا ريوكسيداسيون ديال NADH+ اللي عندنا جوج عطا ليا جوج ديال يعني شاك موليكول ديال لاسيد بيروفيك كتعطي ليا جوج ديال لي زيليكترون جوج ديال لي بروتون. يعني جوج ديال لي زاسيد بيروفيك كيعطيو ليا 4 ديال لي زيليكترون و4 ديال لي بروتون. هاد الشيء فين غادي يمشي؟ غادي يكتسبوا لاسيد بيروفيك، يعني غتوقع لينا لا ريدكسيون ديال لاسيد بيروفيك. دابا شوفوا معايا عندي هنايا CH3COCOOH ياك غادي نزيد عليه دابا غير واحد يعني جوج ديال H+ وجوج ديال لي زيليكترون، يعني غادي يكونوا هنايا عندي جوج ديال الهيدروجين جوج ديال لي بروتون. دونك كما كتشوفوا هنايا في لا فورمول شيميك ديال لاسيد لاكتيك عندي CH3CHOH يعني شنو الشيء اللي زايد هنايا؟ كنلاحظوا بان الاختلاف كاين هنايا عندي CO هنايا عندي CHOH يعني تزاد ليا هاد الاش وتزاد ليا هاد الاش. منين جاو؟ ها هما من لا غي اوكسيداسيون ديال NADH+. دونك شنو هو لا فيرمونطاسيون لاكتيك؟ فيه جوج ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي لا غليكوليز، الجلوكوز كيعطي ليا جوج ديال لي زاسيد بيروفيك وجوج ديال NADH+ وجوج ديال لي ATP. في لا دوزيام ايتاب شنو كيوقع؟ كتوقع لنا لا ريدكسيون ديال هاد لاسيد بيروفيك par la réoxydation ديال NADH+. كيعطي لي هاد 2H+ دو بروتون كيكتسبهم كتوقع لا ريدكسيون ديال لاسيد بيروفيك كيعطي ليا جوج ديال لي زاسيد لاكتيك. دونك اللي مهم في هذا الشيء كامل هو انه ما كيبقاش عندي NADH+. دونك الحصيله الطاقيه او لو بيلون انرجيتيك شنو هو؟ جوج ديال لي ATP. ها هما جوج ديال لي ATP هما هادو اللي بقاو عندي. ال NADH+ كتوقع لهم لا غي اوكسيداسيون كيعطيو ليا NAD+ ياك، وعندي جوج ديال لي زاسيد لاكتيك اللي ما فيهمش فوالا. دونك هادو هما لي زاسيد لاكتيك اللي باقا فيهم عاد لينيرجي. فهاد لا فيرمونطاسيون ما كيوقعش ليا هادم كليه، ما كتوقعش لا ديغراداسيون كومبليت، انما كيكون عاد هاد لاسيد بيروفيك فيه لينيرجي. عقلوا لي على لا فورمول شيميك ديال لاسيد بيروفيك اللي هو CH3COCOOH. اما بالنسبه لا فورمول شيميك ديال لاسيد لاكتيك هي CH3CHOH يعني الزياده اللي عندي هما اش هنا اش هنا. اي فوالا دونك هذا هو لا فيرمونطاسيون لاكتيك. دابا غادي نشوفوا لا فيرمونطاسيون الكوليك. دابا غادي نشوفوا لا فيرمونطاسيون الكوليك اللي قلت لكم فيه جوج ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي لا غليكوليز، لا دوزيام ايتاب سي لا ترانسفورماسيون ديال لاسيد بيروفيك اون الكول اللي هو ليتانول. دونك غادي نبداو بلا بروميير رياكسيون اللي هي لا غليكوليز ا بارتير دون سول موليكول دو غليكوز اللي هي C6H12O6 كنحصلوا على جوج
ديال لي زاسيد بيوريفيك جوج ديال CH3 COCOOH. الوغ خصكم تعرفوا ديما لو غروبمون اسيد سي COOH ضروري الا كان عندنا شي اسيد كيكون في التاليه COOH، الا كان الكول كنلقاو OH في التاليه. دونك عقلوا على هادشي ديجا شفتوه في الشيمياء. شنو كيوقع لينا هنايا في هاد لا غليكوليز؟ عندنا لا برودكسيون ديال جوج ديال لي ATP وجوج ديال NADH plus. À partir de quoi? À partir de 2 ADP plus 2 ADP plus 2 PI كنحصل على جوج ديال ATP، وهنايا عندي جوج ديال NAD plus. شنو كيوقع من بعد؟ كيوقع ليا ما يسمى بلا ديكاربوكسيلاسيون. ملي كنقول ديكاربوكسيلاسيون يعني كيدخل ليا واحد لونزيم اللي سميتو ديكاربوكسيلاز كيخرج ليا الكربون، حيت في لا فيرمونطاسيون الكوليك على ديفيرونس ديال لا فيرمونطاسيون لاكتيك ما كيكونش عندنا لا فورماسيون او لا سينتيز ديال CO2. هنايا عندنا CO2. دونك شنو كيوقع؟ هادشي خصو يكون في نفس السطر. كيخرج ليا جوج ديال CO2. منين جا هاد CO2 هذا؟ كما كتشوفوا هنايا عندي COO يعني CO2، عندي جوج ديال الاكسجين وعندي واحد الكربون، وعندي هنايا جوج، دونك كنخرج جوج ديال CO2. فكنحصل على ياش؟ غادي نكتب هذا اللي لداخل CH3COH، هذا كيمشي كتبقى جوج ديال CH3COH. من بعد كتوقع ليا لا ريوكسيداسيون ديال هاد NADH+. ها هي جوج ديال NADH+ كتعطي ليا جوج ديال NAD+، بحال داكشي اللي شفنا في الفيرمونطاسيون لاكتيك. وشنو كيوقع عاوتاني دابا هنايا NADH+ كتعطي ليا NAD+ plus 2 électrons plus 2 protons. وهنايا عندي جوج ديال NADH+، يعني جوج ديال NADH+ كتعطي ليا جوج ديال NAD+، جوج ديال 4 الكترون و 4 بروتون. دابا هذا شنو غتوقع له؟ غتوقع له لا ريدكسيون، يعني غادي يكتسب ليا هاد لي زيليكترون وهاد لي بروتون، يعني غيتزادوا ليا هنايا شحال؟ جوج ديال H+، جوج ديال لي بروتون، كتولي ليا جوج CH3. سي هنايا غادي ندخل هاد H2 ياك OH. دونك شنو هو الفرق ما بين هادي وهادي؟ هنايا زدت H2، زدت هاد لي بروتون، وقلت لكم الكول كينتهي او لا في التيرمينيزون ديالو كيكون شنو OH، لاسيد عندي COOH. فوالا دونك هذا هو لا فيرمونطاسيون الكوليك. كذلك عندنا جوج ديال لي ATP، عندي جوج ديال CO2 وعندي جوج ديال ليتانول. اي فوالا دونك خصكم ديروا الفرق في لا فورمول شيميك ديال لاسيد لاكتيك، لاسيد بيوريفيك وديال ليتانول. بالنسبه للاسيد بيوريفيك هو CH3COOH، هذا اسيد بيوريفيك اللي كنحصلوا عليه في لا غليكوليز. اما بالنسبه للاسيد لاكتيك هو CH3CHOHCOOH. اما بالنسبه لليتانول هو CH3 هو هذا CH2OH. كما كتشوفوا في لي زاسيد سوا لاسيد بيوريفيك سوا لاسيد لاكتيك لا تيرمينيزون ديالهم بجوج بهم فيهم COH. اما بالنسبه للالكول عندي OH. فوالا غادي نكتفيو بهذا القدر في هذه الحلقه الزوجه. من بعد ان شاء الله غادي نفوتوا لي زيتاب ديال لا ريسبيراسيون سيلولير اللي باقي ما شفناهم. عندنا la formation de l'acide coenzyme A, le cycle de Krebs et la phosphorylation oxydative. ومن بعد غادي نشوفوا les bilans et l'apport énergétique de chaque réaction, la respiration بوحدها et la fermentation بوحدها. جيسبر تكونوا فهمتوا. الا عندكم شي كيسيون شي رومارك حطوهم ليا في لي كومونتير، بارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا. دونك بسلام عليكم الى الفيديو المقبل ان شاء الله.